اليوم النهار التالي تاعي في تركيا، مين نطست شوية صرف قلت ناكلوا بيهم حاجة خفيفة في رحبه. بدينا بال pide اللي هي البيتزا تاعهم، تجي هكا طويله، ديت وحده بالسجق وحده بال fromage، كانت vraiment خفيفه، نطيق ناكل 100 حبه normal، surtout مع الشاي وكاع حي عليا وصاي. وكنصيحه لكم من تروحوا تركلوا في les fast-food وحوانيت الصغار خير من les restaurants، غاليين وبلا بن. من تما رحت سيت البقلاوه البارده. جماعة احنا الغرب نقولوا بحلاوه ما نقولوش بقلاوه، وهذه البحلاوه تجي مشربه بالحليب، تسمى تجي باردة، كانت بنينه عجبتني. من تما درنا دوره في الاسواق كاش ما نشرو حاجة نجيبوها معانا، وشفتهم يخدموا في هذه فكرني في المسلسلات التركيه، ديت واحدة بصح زعما ما كان عندها حتى معنى هذه. والحاجة اللي قعدت ناكل فيها ونعاود فيها هي البحلاوه تاعهم، خاش عجبتني بزاف، surtout ال pistache وكاع، و surtout القهوة تاعهم fort جدا. ومن رانا في الايام الاخيرة زدت كليت الروز، خاش الروز والساندويتش تاع الحوت هما اللي عجبوني بزاف، وزدت سيت لا لوبي تاعهم خادمينها حارة وكاع كانت مليحة. وهذه جماعة شتي ديك هكا تجي مدورة، تجي كي ال gaufrette وتجي farcie بزاف بنين عجبني. ورحنا بقينا على خير برج غلاطا تاع باي باي. بصح اواه في الترك نقصت بزاف، راني حاساني قريب نختفي. والصرف اللي بقى لنا زدنا كلينا فيه برجر مع شوية فريت شوية مقرمشات، وها نحن عائدون الى الجزائر. توحشتكم عاوجيانا، j'espère جماعة حوستوا غاية معايا وقولوا لي وينها بلاد نزيدوا نروحوا لها.